رفث ولا فسوق ولا جدال في الحق، خرجت لله فليكن شعارك لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فالتلبية لله إعلانا للتوحيد والخضوع بين يديه والانكسار له والإخبات إليه سبحانه وتعالى. وعلينا أن نحذر مما يقع فيه بعض إخواننا الحجاج من أنه يصب مقطعا يرفع فيه علما أو شعارا غير التلبية تدل على توجه حزبي أو سياسي، كل هذا مرفوض شرعا ومرفوض نظاما. وهذه التلبية كل يلبي لوحده، كل يلبي كما لبى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكما لبى صحابته رضي الله تعالى عنهم، فهم قدواتنا، هم الذين نقتدي بهم. فعلينا أن نلبي، كل يلبي وحده، لا أن نجعل التلبية تلبية جماعية. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. هذا هو التوحيد وهذا هو إعلانه. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك. فلا نعبد إلا الله، فلا نعبد إلا الله، ولا ندعو إلا الله، ولا نتوكل إلا عليه، ولا نلتجئ إلا به، ولا نستعين فيما لا يقدر عليه إلا الله إلا به سبحانه وتعالى. فلا ندعو لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، لا ندعو إلا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فكونوا لله، لا يكون لأحد منكم نصيبا، كلكم لله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لمن؟ لله لا شريك له. الله سبحانه وتعالى خلقنا لعبادته وأوجدنا لعبادته وأمرنا بدعائه. لم يأمرنا أن ندعو لا رسولنا صلى الله عليه وسلم مع أنه أعظم الخلق جاها عند الله، ما خلق الله أفضل من رسولنا صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك أمرنا الله بدعائه وحده، وأمرنا رسوله بأن ندعوه وحده. لما جاء ابن عباس ولما كان رديفا للنبي صلى الله عليه وسلم قال له: إذا سألت، ما قال اسألني والتجئ إلي أنا رسولك ألست عبدك، إنما قال: إذا سألت فاسأل الله. فليكن أمرنا وتوحيدنا وعبادتنا لله وحده لا شريك له. فهنيئا لنا، فهنيئا لنا أن هيئ الله لنا ويسر لنا أن نكون من حجاج هذه السنة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا على أعمال الحج وأن يوفقنا للإخلاص فيها. قد هيئ لنا كل شيء من فضل الله ونعمته، وقد قدمت هذه البلاد المباركة وسخرت جميع الخدمات التوعوية والإرشادية والصحية والأمنية على أعلى المستويات في جميع المشاعر. لمن سخرت لكم وقدمت لكم. لماذا؟ لتتفرغوا للعبادة ولتقبلوا على الله سبحانه وتعالى، ولترفعوا أصواتكم بتلبية الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فعلينا أيها الفضلاء، أيها الحجاج، حفظكم الله ورحمكم، أن نبتعد عن كل ما يكدر ما يتعلق بالحج. وعلينا أن نحسن إلى من أحسن إلينا بالدعاء لهم، وهم هؤلاء الذين قدموا لكم هذه الخدمات من ولاة أمر هذه البلاد ومن رجال الأمن
ومن رجال التوعية والصحة. ولمن أحسن إليكم ادعوا لوالديكم وادعوا لذرياتكم وادعوا لقراباتكم وادعوا لمشايخكم وادعوا لأمتكم. ادعوا لهذه الأمة بالنصر والتمكين. ادعوا لإخوانكم المسلمين في كل مكان. فعلينا أيها الإخوة أن نتفرغ للعبادة وأن نجتهد بالدعاء. استعينوا بالله في دعائه والاستعانة به في أن يعينكم في الدعاء هذه الأيام. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما صلى في يوم عرفة الظهر والعصر جمعا وقصرا رفع يديه صلى الله عليه وسلم في الدعاء أمضى الساعات وقد تجاوز عمره 60 سنة وهو رافع يديه. ساعات طويلة وهو رافع يديه، هذه الساعات الطويلة يدعو الله سبحانه وتعالى. فعلينا أن نستعين بالله في أن يعيننا على دعائه وعلى ذكره وعلى شكره وعلى حسن عبادته. ومن أعظم الدعاء وأهم الدعاء هو أن تقولوا اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وعلينا أيها الإخوة أن نتذكر